يشكو القلب هموما قد باتت فيه، تمحوها بسمة طفل حين نلاقي، ما أجمله قلب يحمل هم أخيه، في العسر له يسر في الحزن يواسي. كن عونا للناس دوما، تنادينا خواطرنا. مشروع البير الخيري، مشروع الحياة، صداقة جارية، مقدم الروح المرحومة هبة عبد الجابر البشيتي من مدينة خان يونس فلسطين. جزاهم الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة، ويبارك في أموالهم وأولادهم وذرياتهم، ويسقاهم من نهر الكوثر، ويجعل الله هذا العمل الخير في موازن حسناته. شكرا لكم يا أهل الخير، ما شاء الله.